السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نديرو ليكزامان ديال مسيو الفتحاوي بالنسبه لافاكولتي ديال ايت ملول. ونبداو على بركه الله. قبل ما نبداو لا كوريكسيون ما تنساش دير ابوني بارطاجي مع صحابك وشوف معنا ان شاء الله لا كوريكسيون ديال هاد ليكزامان. نبداو بالنسبه لي كيسيون ديال الكور. كاين عندك 5 ديال لي كيسيون دو كور. بالنسبه للكيسيون الاول لامبو سور لي سوسيتي اي واش هو تاكس واش هو رودفونس واش هو امبو انديريكت ولا امبو واش امبو ديريكت ولا امبو انديريكت. بالنسبه لا تاكس لي سوسيتي بالنسبه للياس ماشي تاكس حيت شنو هو لا تاكس. لا تاكس كنخلصو اون كونتر بارتي ديال واحد سيرفيس. اشنو هي الغودفونس؟ هو كنخلص بحال نقدر نقول لك بحال تاكس ولكن اون كونتر بارتي ديال واحد لو سيرفيس ولو مونطو ديال الغودفونس كيكون بروبورسيونيل مع لو سيرفيس اللي كنشد. سامارش يعني جوج ما كاينش او بي راه ما كاينينش. كيبقى لينا واش امبو ديريكت ولا امبو انديريكت. اشنو هو الفرق ما بين امبو ديريكت و امبو انديريكت؟ الامبو ديريكت هو كيكون عندي لو رودوفابل ريال هو لو رودوفابل ليغال. باش نتفاهموا شنو هو الرودوفابل ريال و الرودوفابل ليغال نرجعوا للكا ديال التي في اللي هو امبو انديريكت. هو امبو انديريكت كيكونوا فيه ثلاثه ديال لي بارتي. كيكون الدوله اللي هي ليطا اللي كتشد الفلوس، كيكون عندك لو رودوفابل ريال وكيكون عندك لو رودوفابل ليغال. اش هو الرودوفابل ريال اش هو الرودوفابل ليغال؟ لو رودوفابل ريال هو اللي كيسوبورتي ديفينيتيفمون تي في، هو لو كونسوماتور فينال، هو لو رودوفابل يعني هو اللي كيخلص لو رودوفابل ريال. وكاين عندنا الرودوفابل ليغال اللي هو لونتربريز. اشنو هو الرودوفابل ليغال؟ هي اللي كتجمع ديك البركه ديال التي في وكتعطيها للدوله، ولكن واش هي اللي كتخلص لها؟ الكونسوماتور فينال هو اللي كيتحملها. يعني تي في هي واحد امبو ديريكت حيت عندنا لو رودوفابل ريال و رودوفابل ليغال ماشي بحال. وبالنسبه للامبو سور لي سوسيتي هي واحد الامبو اللي هو ديريكت. علاش؟ حيت لو رودوفابل ليغال هو نفس لو رودوفابل ريال، يعني لانتربريز هي اللي كتحمل ديك لا شارج وهي اللي كتخلصها للدوله. يعني بالنسبه للكيسيون ا الجواب هو سي. بالنسبه لهادو اللي ندور عليهم انا بهذا الاحمر ماشي هما 100% اللي صحاح. سامرش يعني الجواب ديال كيسيون ا هو سي. نمشيو لا تاكس. اشنو هو تاكس؟ تاكس قلنا هو واحد الضريبه كنخلصها اون كونتر بارتي ديال واحد لو سيرفيس وهي اوبليغاتوار. يعني هي اوبليغاتوار، هي اون بريليفمون كدار على شكل بريليفمون. وهو واحد لامبو اللي هو نو بروبورسيونيل. شنو كتعني نو بروبورسيونيل؟ باش تفهم هاد نون بروبورسيونيل يعطيك لو كا ديال الرودفونس وديال لا تاكس. الرودفونس كتخلص هذاك بالنسبه لا تاكس. نبدا لكم بلا تاكس. لا تاكس كتخلص واحد لامبو اون كونتر بارتي ديال واحد لو سيرفيس، ولكن هذاك المونطو ديال لامبو اللي كتخلصو ديال لا تاكس ماشي ما عندوش علاقه بروبورسيونيل، ما عندوش علاقه بروبورسيونيل مع سميتو مع السيرفيس. سامرش العكس ديال الرودفونس. الرودفونس كنخلص على حسب شحال استفدت في هذاك السيرفيس، يعني عنده واحد لا بروبورسيون مع السيرفيس. يعني في هذا لو كا ديال لا تاكس عندنا في هذه لا كيسيون 2 عندنا ا و بي و دي. ا بي دي. سامرش نعاود نكملو. Question numéro 3. Parmi les fonctions de l'impôt, on trouve بالنسبة لل'impôt ولا la fiscalité تقدر تلقاهم les fonctions de l'impôt ولا les fonctions de fiscalité نفس le terme. عندها 3 fonctions principales. 3 fonctions. عندها fonction financière, fonction économique و fonction sociale. هاد ثلاثة اللي عندنا. نشوفوا واش عندنا ثلاثة في هاد الاختيارات. ما عنديش. عندها ergonomique، عندنا juridique، بيكونيير، بوبليك. يعني حتى وحده فيهم صحيحه. يعني شنو غنديرو؟ غنختارو اوكان ريبونس. انا يعني نلقاو الجواب هو او. سا مارش. بالنسبه للكيسيون 3 لا ريبونس هو اوكان. سا مارش. ندوزو لو كاتريام كيسيون هو لوبسيون à la TVA est envisageable pour les assujettis suivantes. Des cas spécifiques. يعني شكون اللي كيدير لوبسيون à la TVA؟ اللي كيدير لوبسيون ا تي في واش هما امبوزابل؟ يعني ما يمكنش يكون امبوزابل يدير اوبسيون باش يولي امبوزابل حيت انت ديجا امبوزابل. يعني ا ما داخلش. اكزونوري سون دروا ديديكسيون ولا اكزونوري افيك دروا ديديكسيون ولا اور شون دابليكاسيون. يعني شكون اللي يقدر يدير هاد لوبسيون؟ هو الناس اللي عندهم اكزونوري. يعني الا مشيتي قلبتي مزيان في الكود جينيرال لي زامبو داكشي ماشي
ماشي كلير 100%، يعني ما كيحطلكش راه ها هو هذا وهذا وهذا اللي هما يقدروا يديروا لوبسيون. ولكن يعني في هاد الكيسيون فاش كنقول لك ولكن، يعني كندير واحد اناليز ديالي، يعني ما نشوفش هو اللي صحيح 100% ولا ماشي صحيح 100%. انا كل جواب هو سي اكزونيري افيك دغوا ديديكسيون. حيت فاش كتمشي كتقلب، شوف هذا ديجا حل هنا في شي قنت، وهذا نديرو ريشيرش، نديرو با اوبسيون، يعني لي زوبيراسيون امبوزابل با اوبسيون. عندك 4 ديال لي زوبيراسيون. هادي داخله في ليكسبور، يعني داخله في ليكزونيراسيون افيك دغوا ديديكسيون. بالنسبه لي فابريكون، يعني بحال قلتي داخلين في ليكزونيراسيون ما كيخلصوش، يعني بحال قلتي اورشون. و عندنا هاد 3 ديال لي كا بالنسبه لي بيرسون اللي كيدي افيكتيون دي لوكو ا اوزاج بروفيسيونيل. يعني في هاد الجواب غادي نحاول نحطو ليه جواب صحيح، هو يكون عندك سي مع دي، سي مع دي، ça marche سي مع دي. نمشيو اون ماتيير دو لوكاسيون، في ماتيير دو لوكاسيون. بالنسبه لهاد الجواب، باش انك تقدر تجاوب هاد الجواب خاص ما عرفتش واش البروف واش عطاكم هاد لي مو في الاول، واش عطاكم شنو هو لافونس، شنو هو لو با دو بور، شنو هو لو دروا دونطري، شنو هو الكوسيون. يعني قال لك في لو كا ديال لوكاسيون شكون في هادو نقدروا نعتبروه كوم شارج. هاد الكيسيون ما داخلش 100% في الفيسكاليتي، ما داخل في الكونطابيليتي. يعني خاصك ديجا تكون عارف بالنسبه لافونس شنو هو لافونس. واش لافونس داخل في شارج؟ لا، لافونس كيكون داخل في لاكتيف، كيكون داخل اكزاكتومون في لا كلاس 3، يعني افونس سا مارش كنعطيو لافونس. لو با دو بور و لو دروا دونطري بحال قلتي نفس لو مو، هذا كيكون داخل في لي زيموبيليزاسيون، ما كيكونش داخل في لي شارج، كيكون داخل في لي زيموبيليزاسيون، وبالضبط في لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل يعني لو روبريك 21 سا مارش. يعني هادو كيكون داخل في لي زيموبيليزاسيون، هادو كيكونوا داخلين في لا كلاس 3. وبالنسبه للكوسيون كيكون داخل في سميتو، كيكون داخل في لا كلاس 3 في الروبريك 34. يعني بحال شنو هو الكوسيون؟ بحال قلتي بالعربيه، بحال قلتي الرهن، بحال قلتي بحال شي حاجه بحال هكا الرهن. يعني كناخذ لك واحد الكوسيون، من بعد كتكون دوز واحد المده كنرد لك الكوسيون ديالك سا مارش. يعني في هذا لو كا الجواب هو او سا مارش، اوكان ريبونس. هادشي بالنسبه لي كيسيون دو كور. ونمشيو لو كا براتيك. هاد لو كا براتيك كاين فيه بزاف ديال لي كيسيون ماشي كلير، يعني البروف نورمالمون خاص يعطيكم اكثر ديال لي زانفورماسيون باش تقدر تبازي عليهم. المهم اول كيسيون هو غادي يكون لا كيسيون 6، خاصك تحسب البروغاتا. قال لك كاين واحد au titre de l'exercice 2018 l'entreprise X a réalisé les chiffres d'affaires composés comme suite. يعني في هذا لو كا قال لكم هادو دي شيفر دافير كومبوزي كوم سويت، يعني اصلا هادو ماشي دي شيفر دافير، هادو كاملين ما كنقدرش نعتبرهم دي شيفر دافير سا مارش. يعني يقدر يعطيكم دي زيليمون سويفونت ولا سا مارش. نبداو نحسبوا البروغاتا. باش نحسبوا البروغاتا خاصني نحدد شنو هما لي زوبيراسيون امبوزابل، شنو هما لي اوبيراسيون اكزونيري افيك دروا ديديكسيون، سون دروا ديديكسيون واللي اصلا ما داخلينش. بحال اصلا بريم داسورونس واش هي ديجا برودوي ولا شارج. ملي كنقول بريم داسورونس هي شارج، يعني كتخص لي بريم داسورونس كيتعتبروا كوم شارج، واللي كنعتبروه كوم برودوي هو ليزانديمينيتي، يعني هذيك لانديمينيتي اللي كنشدها الا وقعت شي حاجه على حسب لاسورونس اللي كندير. يعني هذا ما دخلش حيت هو شارج ماشي برودوي سي بون. يبقى لنا نشوفوا كل واحد فين داخل. بالنسبه لي فونت داخل في لي زيموبيليزاسيون في لامبوزابل. بالنسبه للسيسيون دو بروفي داخل في لامبوزابل حيت هو هذا شيفر دافير وهذا برودوي اكسيسوار يعني حتى هو امبوزابل. بالنسبه لي سوبونسيون دي برودوي دو بروميير نيسيسيتي يعني داخل في اور شون دابليكاسيون دو تيفيا. لي فونت دو بروميير نيسيسيتي داخل في ليكزوناسيون سون دروا ديديكسيون، اكزوناسيون سون دروا ديديكسيون. ونسينا واحد هنا اللي هو لي فون دال اكسبور اللي داخل في اكزونيري افيك دروا دو ديديكسيون. يعني كيبقى لك واحد الكالكول اللي هو سامبل، يعني كناخذ هذا كنضربو في 1.2 باش نردو ديما حيت هما هادو لي شيفر دافير اور تاكس. وبالنسبه لي من الفوق كنردوه يولي دي تي سي. يعني غادي ناخذ هذا المونطو نضربو في 1.2 بلس هذا المونطو في 1.2 بلس هذا المونطو اللي عندي هنايا في 1.2 غتعطيني واحد المونطو اللي غيكون هو الفوق.
غادي نزيد عليه هاد الجوج اوغشون دابليكاسيون اوغشون دو ديديكسيون وغادي تلقى الجواب هو سي. غتلقى الجواب هو سي. هادشي بالنسبه لكيسيون 6. نمشيو لا كيسيون 7. يعني اشنو حسبنا دابا؟ حسبنا البروغاطا ديال 2019 وفي 2020 البروغاطا ولات 65%. يعني شحال لا فارياسيون ديالها؟ تقريبا لا فارياسيون ديالها تكون واحد ما كاملاش 2%. 2 بوان ما كاملاش 2 بوان ديال الفارياسيون. يعني لا ريغولاريزاسيون غادي تكون عندنا، حيت لا ريغولاريزاسيون كتكون عندنا في لو كا ديال لا فارياسيون دو بروغاطا دو 5 بوان او بلوس، اكثر من 5 ديال لي بوان، يعني اكثر من 5%. صامر في هذا لو كا غيكون عندنا اوكان ريغولاريزاسيون، حيت لا فارياسيون هي تقريبا واحد غتكون ما كاملاش حتى 2% ما بين 63.13 و 65، يعني ما كاملاش 5%. يعني الكل جواب هو لا كيسيون 8. يعني بالنسبه للكيسيون 8 خاصك تقرا شنو هو عندك هنايا. Durant un mois de l'exercice 2019 l'entreprise a réalisé les opérations suivantes. وخاص هاد لي زوبيراسيون خاصك تركز على شنو عطاك خاصك تخدم بلو ريجيم دي بي. هاد الكلمه اللي كاينه هنا كي لا اكت ا établir suivant le régime دي بي. يعني اي حاجه في هاد الكيسيون اللي تجي من بعد خاصنا نرد البال للبروغاطا اللي كاينه عندك. خاصك ترد البال للبروغاطا وخاصك ترد البال سميتو البروغاطا وترد البال للريجيم دي بي. يعني اي حاجه نلقى في هاد ليكزيرسيس نلقى فيها نورمالمون انكيسمون ولا بيمون خاصني نكون داير فراسي اني خاصني خدام في لو ريجيم دي بي. نبداو في اول كيسيون اللي هو لا كيسيون 8. بالنسبه للكيسيون نيميرو 8 قال لك واحد لانتربريز ديالنا باعت واحد لو بيان ايموبل. يعني بالنسبه للبيان ايموبل كنشوفو واش تشاو قبل 1 جانفي 2017 ولا ابري 2017. في هاد لو كا عطينا ابري 2017، يعني عطانا في 2017 يعني هي ابري 2017، يعني ابري 1 جانفي 2017. يعني هنا خاص هاد لي مو دوز عندنا واحد المده ديال 10 سنين. في هاد لو كا شرحنا في الكور ديال الفيسكاليتي اللي كاين في لاشين. يعني شنو كندير هنايا؟ كنجي كنحسب تي في ديال هاد لي مو اللي شفناها في 2017 كيفاش غنحسبها. غديروا معايا الكالكول حيت الكوريجي ما كتبتش كلشي. يعني نعطيكم انا غير لا ميثود. يعني تاخذ ديك مونطو تي تي سي عندنا 300,000 غتقسمها على 6. علاش نقسموها على 6؟ باش نجبدو التي في صامر. غتعطينا 50,000. هاد 50,000 كنشوف دابا شحال دوزات عندي. يعني دوزات 2017 دوزات 2018 و 2019 صامر. يعني دوزات 3 سنين. شحال بقى ليها باش تكمل 10 سنين؟ بقى ليها 7 سنين. يعني هذيك 50,000 كنضربها فوا 7 مقسومه على 10 كتعطيني 35,000. يعني الجواب غادي يكون هو سي. لا ريغولاريزاسيون بور نون كونسيرفاسيون ديال 35,000 درهم صامر. ديال 35,000 درهم. هاد لو كا غنجاوبو عليه هكا، ولكن بالنسبه لواحد لا سوسيتي اللي عندها بروغاطا بحال قلت هاد ليكزيرسيس بحال لي دوني كتخدم وانت خاصك دي دوني، حيت باش انا ما حسبتش ما درتش على حساب البروغاطا صامر، حيت ما عنديش البروغاطا ديال 2017 صامر. يعني نورمالمون هاد ليكزيرسيس ليكزام بحال خاصو شي شويه ديال لي دوني. نمشيو ل كيسيون 9. l'achat d'une voiture de tourisme بواحد المونطو ديال 300,000 درهم اور طاكس اكيزي اون اسبيس. يعني هاد ليسبيس غيكون غير بياج. انت غتسمع ليسبيس عارف ديك القاعده ديال 5000 غتجي تطبقها. خاصني نفكر بعدا واش فواتور دو توريزم فيها تي في ريكوبيرابل هي اكسكلو دو دروا ديدكسيون. يعني تي في ما كنرجعهاش. يعني واش تي في سوا لي زيموبيلاسيون نحسبها ما كاينش عندي تي في حيت الفواتور دو توريزم اكسكلو دو دروا ديدكسيون. يعني تي في فاكتوري داخله في لي فوند اصلا ماشي لي زاشا. ريغولاريزاسيون بور بيمون اون اسبيس. هذا اللي جاوب على هاد ليكزامان زلق لي الرويط انا في هاد ليسبيس هادي. قبل ما تشوف ليسبيس خاصك تشوف هذيك لوبيراسيون في الاول هي واش بعدا ديدكتيبل ولا ماشي، واش هي اكزون، واش هي فيها تي في ولا ما فيهاش، هي اكسكلو دروا ديدكسيون ديجا. يعني يكون عندي اوكان ريغولاريزاسيون ولا اوكان بون ريبونس، انا غندير لي اوكان بون ريبونس حيت
ديجا لا ريغولاريزاسيون ما كنهضروش عليها. ça marche. هنا كل جواب هو U. نمشيو لاكيزيسيون دون كاميون pour le transport de l'ensemble يعني جميع لي برودوي l'ensemble يعني ملي كيقول لي l'ensemble دي برودوي بحال كيقول لك طبق ليا البروغاتا. ça marche. l'ensemble des produits de l'entreprise بواحد المونطو ديال 450 ألف درهم. ça marche hors taxe. كنجي ناتوريلمون واش تيفيا يعني اكيزي يعني واش تيفيا فاكتوري ولا تيفيا ريكوبيرابل. هي تيفيا ريكوبيرابل. مزيان. اشنو شرينا واحد الكاميونيت يعني تيفيا ديالها ريكوبيرابل. مزيان. نحسب المونطو ديال تيفيا. نجي نحسب المونطو ديال تيفيا ندير 450 ألف هي اوغ تاكس يعني نضربها فوا 0.2 غتعطيني 90 ألف. ولكن واش 90 ألف هي لي الجواب صحيح خاصني نابليكي عليها البروغاتا. باش نابليكي عليها البروغاتا نضربها فوا 0.63 63 عفوا 63 13 غتعطيك هاد المونطو اللي كاين عندك في الجواب دي في بي. تيفيا ريكوبيرابل سوا ايموبيليزاسيون هي 65817. نمشيو location du terrain pour une activité industrielle exercée par une entreprise non résidence بواحد المونطو ديال 120 ألف. يعني هي اكتيفيتي بالنسبه للوكاسيون دو تيران نو يعني ما قالش انا اون اكتيفيتي اندستريال ولكن التيران ما عرفناش واش ايكيبي ولا ماشي ايكيبي. ça marche. يعني بالنسبه للتيران هي واحد الاكتيفيتي اللي هي اورشون دابليكاسيون ديال تيفيا يعني الجواب هو بي. بالنسبه لهنايا قال لك ريغلومون باغ شيك دون فاكتور ريلاتيف يعني هنا ريغلومون باغ شيك يعني كنهضر على لو ريغلومون ما كنهضروش على لا فاكتوراسيون. وبالنسبه حنا فاش خدامين في ريجيم ليبي يعني الجواب غيكون هو سي اوكان ديكلاراسيون يعني ما يكون عندنا حتى ديكلاراسيون حيت حنا خدامين في لو ريجيم ديبي كنشوفوا لا فاكتوراسيون ما كنشوفوش لي زونكيسمون يعني الجواب غيكون هنا سي. يعني هادو كيكونوا دي بياج بروف عزيز عليهم لي بياج بزاف. بالنسبه للسيسيون دو ماشين واحد لا ماشين تشرات اكيزي في 18 نوفمبر 2013 بواحد المونطو ديال 450 ألف درهم amortissable sur 10 ans. لو بري دو سيسيون عطاينا بري دو سيسيون يعني هاد لي موبيليزاسيون تشرات لا ماشين داخله في لي بيان موبل وبالنسبه لي بيان موبل ملي كنبيعوهم كنشوفوا لا دات ديال لا سيسيون واش كاينه لا دات ديال لاكيزيسيون واش كاينه قبل 1 جانفي 2013 ولا ابري جانفي 2013. فهاد لوكا كان ابري جانفي 2013 يعني اشنو كيقول لي القاعده كتقول لي الا بعتي شي موبل اللي هي تشرات ابري 2013 ابري لو 1 2013 يعني 1 جانفي ما كنديرش ريغولاريزاسيون انما كناخذ المونطو باش بعت يعني كناخذ هذا المونطو باش بعت وكان ابليك عليه تي يعني غادي ناخذ هاد 300 ألف وغادي نضربها 30 ألف عفوا ناخذ 30 ألف وغادي نضربها فوا 0.2 غتعطيك هي 6000 يعني غتكون عندك واحد تيفيا فاكتوري كتكون داخله في تيفيا فاكتوري ديال 6000 درهم. ça marche. بالنسبه لهاد الكور راه كاين ديجا فلاشين بالنسبه لا ريغولاريزاسيون كيفاش كيداروا ديال تيفيا. هنا بيمون دي زونوير يعني ملي كنهضر على بيمون دي زونوير وانا كاين في ريجيم دي بي نورمالمون كون ما كنتش في ريجيم دي بي شنو غندير غناخذ البلافون غنقسمو على 6 وتعطيني هذا المونطون هو صحيح كون كنت في ريجيم اونكيسمون. ولكن بما ان الثمن كاين على لو ريجيم دي بي وهنا كيهضر لي على لو بيمون ماشي لا فاكتور ما عرفتش شنو هي لا ديال لا فاكتور هنا غير البيمون يعني هنا غيكون نورمالمون اوكان ديكلاراسيون ولا غنديرو هنا اوكان بون ريبونس غيكون هو اوكان بون ريبونس. ça marche. بالنسبه لي بان لكم شي كيسيون ولا شي حاجه كاين فيها شي حاجه اللي هي ماشي نورمال حيت نتوما كتعرفوا البروف ديالكم اكثر مني تقدروا تحطوها في كومونتير وانا نحاول نجاوبكم باش ان شاء الله اللي عندهم راتراباج يراترابيو ان شاء الله ويجيبوا النقط ديالهم وكلشي فاليدي. بالنسبه لليفريزون دو كلي دو مان دو نوفراج بواحد 300 ألف درهم non comprise la valeur des équipements de matériel importé par le maître d'ouvrage. يعني أنا لا سوسيتي دات لا ليفريزون ديال واحد لو سيرفيس نقولوا دات لا ليفريزون ديال واحد لو سيرفيس. ça marche.
بواحد المونطو ديال 300,000 درهم اوغ طاكس. وهذيك لانتربريز ملي كنشوف انا لو ميتر دوفراج هو بحال قلتي لو كليون. لو كليون ديال لامبور يعني امبورطا دي زيكيبمون بواحد المونطو ديال 200,000 درهم. يعني هاد الشيء هو اللي امبورطا وحنا درنا بحال جينا درنا ليه لانستالاسيون سامارش درنا ليه لانستالاسيون. يعني هذا هو اللي شراه ما كنهضروش على التي في ديالها يعني التي في تكون عنده كنهضروش على التي في. نشوف حنا التي في على داك الشيء اللي درنا ليه التي في على داك الشيء اللي درنا ليه. هنا في هاد لاكتيفيتي نورمالمون ما شرح بحال قلتي ما عرفتش واش هاد لاكتيفيتي داخله في بريستاسيون دو سيرفيس نورمالمون بحال قلتي بريستاسيون دو سيرفيس. يعني هي واحد لاكتيفيتي اللي هي توتالمون امبوزابل يعني كناخد هاد 300,000 درهم بما انني في ريجيم دي بي في لا ليفريزون نورمالمون لا فاكتوراسيون كتكون في لا ليفريزون نورمالمون لا فاكتوراسيون كتكون في نهار ديال لا ليفريزون. يعني غادي ناخد هاد 300,000 درهم وغادي نضربها فوا سير فاسيلا جوج غتعطيك واحد التي في فاكتوري ديال 60,000 درهم. يعني غيكون الجواب هو دي. بالنسبه لهنايا ريسيبسيون دون ايفي دو كوميرس دون كليون بون اون فالور يعني تخلص. يعني هنا لونكيسمون ريسيبسيون دون ايفي دو كوميرس تخلص. يعني بما اني كاين في ريجيم دي بي لي زونكيسمون ما كنهضرش عليهم. يعني كناخد انا لا فاكتوراسيون لا فاكتور ديال هاد لي في لا فاكتور اللي تخلصت بهاد لي في ما عرفتش اش من فاكتور واش من دات. يعني انا غادي ندير في هاد لو كا غادي ندير اوكان ريبونس اوكان بون ريبونس غادي ندير او ريسيبسيون دون كونت يعني ولا بحال قلتي افونس ريسيبسيون دون كونت on veut de livraison de marchandises d'une valeur ديال 200,000 درهم. في هاد لو كا كاينه لا ليفريزون نورمالمون لا ريسيبسيون ديال واحد لا كونت ولكن اون فو يعني بحال قلتي تقريبا في نفس لو موا واخا ماشي كلير 100% ولكن بحال قلتي في نفس لو موا غيكون عندنا هذاك لافونس اللي غنشدوه وغنديرو ديريكت لا ليفريزون. ونورمالمون لا فاكتوراسيون كدار في نهار لا ليفريزون. عرفت واش البروف ديالكم شرح لكم هاد القضيه ولا لا؟ يعني انا ناخذ هذا المونطو ونابليكي عليه الباريم ابليكي عليه تي في عفوا. نورمالمون لا كونت كيكون اونتيتي سي يعني غادي ناخذ داك المونطو وغادي نقسمو على 6 باش تعطيك هاد المونطو يعني تي في ريكوبيرابل سور شارج. ولكن كيبقى واحد المشكل هاد لا مارشانديز هنايا واش هاد لا مارشانديز غنابليكي عليها بروغاطا ولا ماش نابليكي عليها بروغاطا سامارش واش غنابليكي عليها بروغاطا ولا لا. كيبقى هادشي ما بينش والجواب غنعطيكم الجواب غيكون هو دي سامارش. بالنسبه لو بايمون دي بريستاسيون دو سيرفيس بايمون دي بريستاسيون دو سيرفيس يعني اللي كان في ليكزارسيس هنا الا تلقى شي حاجه اللي هي بايمون ريغلومون يعني دخلتي الفلوس ولا بعتي ودخلتي الفلوس ولا خلصتي شي فورنيسور ما غاديش نابليكي انا عليه التي في حيت حنا كاينين في ريجيم دي بي. يعني غادي نجي ندير لها اوكان بون ريبونس. بالنسبه ل 19 باين كيسيون باين حيت اصلا لي ديفيدونس ما فيهمش شي حاجه كتسمى التي في حيت هما اوغ شون دابليكاسيون اون كيسمون دي ديفيدونس بور ان مونطون يعني واحد لوبيراسيون اللي هي اوغ شون دابليكاسيون دو تي في. بالنسبه للكيسيون 20 facturation en devise à une entreprise étrangère les frais de stockage de marchandises dans les locaux de l'entreprise. واحد المونطو مني انا هاد l'entreprise هي à l'étranger بحال قلتي كندير l'export ديال لو سيرفيس l'exportation du service يعني هي واحد لوبيراسيون اللي هي exonérée avec droit de déduction. انا واش عطاني avec droit de déduction exonérée يعني كل جواب هو exonérée opération exonérée. كنتمنى انكم استفدتوا في هاد لا كوريكسيون وكنعتذر على لو روطار اللي درت باش ندير هاد لا كوريكسيون. المهم اللي لقى شي حاجه ماشي نورمال شي كيسيون بين لي فلو يحاول يحطو في كومونتير وغادي نحاول ان شاء الله نجاوبكم باش ان شاء الله يكون هاد ليكزامان كلير والناس اللي عندهم راتراباج بون كوراج الله يعاونكم.